السلام عليكم، كيفكم يا شباب؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. المهم يا شباب، مثل ما شايفين طلعنا على 10,000 يا حبيبي. هذا هو ال game. طبعا هاد يعني هلا عم بصور بعد ما طلعت، بس هون اول شي بدي ارجيكم هذا ال game كتير اسطوري الصراحة هذا ال game. وطبعا بعدها راح ارجيكم ال game اللي صورت في نص ال game وانا بلعب اخر game لل10,000. بس هذا ال game كتير كتير اسطوري. الخصم معه كان برق مضاد يعني، وال mega يعني مسبب مشاكل، كانوا معه firecracker واللي هي جيش الهياكل العظمية، فما بعرف وين ارمي الاسهم. هون رمى البرق فقلت خليني اهجم له، هي فرصتي يعني. وطبعا هون حشيت له كل ما املك. الخصم منوب. طبعا الهياكل كتير فادوه، كتير فادوه. عم بقول بدي ارمي الاسهم يا على ال firecracker يا على اللي هي الهياكل. وطبعا ال firecracker بس تنزل لا اراديا بدك ترمي عليها اسهم، عرفت شلون؟ يعني حتى ولو قلت والله بدي اخبي الخاصية، خاصية ال monk لل firecracker، راح تنسى. ليك هون شوف المنوب رمى برق. والله شوفوا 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 يا شباب، لو ما الاعصار انا حرفيا GG، ولو ما الاسهم اللي ضربتها هون شوف لي يا حبيبي. هون طبعا جنون العظمة ليكو. ف game game معلم كان حماسي عن الكلية. هاي والله جيمات عن الكلية. ليك شوف لي الخصوم يعني اغلبهم مضاد. اخر شي ليك شوف لي ايش هالعفن، اصلا كله عفن زلمة، كل هالتشكيلات. شوف لي هاد كمان بالزور بالزور ربحت عليه هاد. وهدول شقد مقرفين جماعة الساحرة شوف لي شوف لي تشكيلات يا زلمة بتذبح. وهاد بالزور ربحت عليه. شوف لي هاد يا زلمة، يلعن لعن اخت ال golem الصخري. تشكيلات تشكيلات تعبانة يا زلمة. ليك والله خصوم صعبين، مو ليك هيك كان بيطلع لي سهلين اول شي، بعدين بلش الجد. ليك هيك سلسلة انتصارات، كنت منتصر 12 انتصار. اخوان مثل ما شايفين هاي انا ضد هذا المنوب اولي يابا على 10,000 كأس، بقيان لي كأسين، تخيل. اوف اخ يا قلبي. يا ملعون. يلا يلا ال double، ال double سريع، ال double. حلو. حلو حلو حاليا. حلو حلو، أداء أسطوري، أداء بخوف. يلا يا شباب حبيبنا، يلا GG. حط خفافيش، يلا حبيبنا والله كفو. يسعد دينك يا زلمة، يسعد دينك. ال10,000 هاتولي. بدي كأسين، تخيل الحظ الزفت على كأسين فرشت. الحمد لله طلع الخصم مو مضاد، لو طلع مضاد كان شقيت كيف. كان بدي game من قبل شوي، كان بدي game معلم وبطلع على 10,000. عم طلع لي شخص معه سياف valkyrie اعصار. هاي التشكيلة اللي فيها برق و hog rider، اللعب ضدي فيها 7. انا من وقتها معلم جايني اكتئاب منها، فطلعت لي هلا جابت لي ازمة قلبية. طبعا لعبت 12 game ربحتهم ورا بعض لحد اللعبة قالت لي حاج. بعدين عينك ما تشوف حتى النور، عينك ما تشوف، يعني مو انه عينك ما تشوف الا النور، حتى النور ما شفته بعد ال 12. يلا طعنونا يا زلمة، خلاص هات الكأسين 10,000. ما في هيك، هيك ما في شي، بس هيك ما في تأثير، بس هيك إذا بس هيك. فبس سلام.